Donc, Khawti, je vous continue la deuxième partie de la vidéo. Win, قلت لكم اللي يتكل على جارته كما كانوا يقولوا زمان يقول لك يبات بلا عشاء. D'accord. Donc, voilà, je vais vous dire le proverbe. شفت واحد la vidéo, je vais vous la mettre inchallah dans les liens en dessous du descriptif de la vidéo. الفلاحين في منطقة الواد وين منطقة الواد imaginez-vous يعني في une zone désertique بالخدمة والمثابرة تاعهم يعني c'est un exemple vivant de travail acharné, de volonté et de l'amour de la patrie parce que الناس هادو يخدموا contrairement aux gens اللي قاعدين مور les écrans تاعهم وداخلينها غير السلام وداخلينها غير هضره نون كونستركتيف et dans le vide. هاد الناس راهم يخدموا راهم يمدوا اشياء. هاد الناس واحد من الفلاحين هادو كان يهضر قال لهم حنا الجي باغ اكزومبل بعيده علينا 700 كيلومتر يعني لا فاز كيما يقول لك لا بوند دو نور يعني لا بوند ماريتيم الجيريان بعيده علينا ب 700 كيلومتر. قال لهم تونس جوست كوتي قال لهم 200 كيلومتر وعلاه ما نخدموش مع توانسه ونديروا اون روت ولا نستعملوا الطريق هذه نستغلوا الطريق. قالوا باش نخرجوا السلعه تاعنا فنديروا ان بورتونيزيان منا دو لوت كوتي تولي الفائض تاع الانتاج الفلاحي يخرج من تما ايتو. دونك انا جو لوي دي نون جو لوي دي ton idée est bonne dans un monde لو كان جا المغرب العربي وجاو جيراننا يعني كيما يقول لكم dans l'intégration dans la stabilité dans يعني l'amour mutuel. حنا malheureusement on est avec nos pays voisins عندنا مشكل chaque gouvernement يجي جديد ولا chaque décennie ولا يجيك انسان il remet en cause des anciens traités يعاود يطيح كلش. درك هذيك بالك هذا الجوفرنمون اكطوال في تونس حبيبنا انا الميساج ديستيني هذا الفلاح تاع الواد بالك اكطوالمون وي توانسي يقولوا لك يا با بروبليم نصدموا نخدموا اونصومبل طاك الفوت دون 4 5 ans يعاود يجي جوفرنمون واحد اخر برو ان لوبي بريسي في ليترونجي ولا حاجه من هذا القبيل يقول لك نو هاي كلش طومبالو واش دير تدخل في حرب معاه تقول له انا انفستيت انا درت البور انا درت. دونك بور ايفيتي كيما يقول لكم بور ايفيتي ce genre de désagrément et ce genre de problème avec le voisinage, c'est-à-dire le voisinage مانيش نقول لكم تغلقوا الابواب الدبلوماسيه وما نخدموش معاهم ما نتبادلوش معاهم بصح lorsqu'il s'agit de كيما يقول لكم de domaines stratégiques tels que الفلاحه ولا الانرجي ولا اشياء من هذا القبيل ما كاش فوازيناج خويا هذه خويا مع الفوازيناج ما تستعملش نستعملوها شكليا حنايا دون نوتر لونغاج دو كوتيديان نتلاقاو واش راك خويا صافا سلم عليه هذا حبيبي هذا شغل خويا بصح اون رياليتي كي تجي في الصح ماشي خوك باسكو يقدر يدور عليك خوك ويقدر يدور عليك داكور. دوك الانسان في الامور استراتيجيه الامور الثقيله من هذا القبيل يتكل على روحه كيلكو سوا لو بري c'est-à-dire même double triple d'investissement il vaut mieux نديروه في بلادنا يعني نتاكلوا بيناتنا كجزائريين وما نتكلوش على الفوازيناج. هذه je vous le dis et je vous le dirai jamais assez. D'accord خاوتي. Donc s'il y a un investissement à faire ما يندارش بين الواد وتونس. توانسه حبوا يشروا السلعه تاعنا يا با بروبليم شري السلعه بيع له السلعه تاعك بصح كي تولي في ليكسبور والباكاجينغ 100% الجيريان وتولي السلعه هذيك يعني كما يقول لكم راك ناوي تخترق بها اسواق خارجيه اتكل على روحك ما تقدرش دير فيهم ثقه يجيك ان سابوتور تجيك يد خارجيه من جهه تونس داكور الستوك مال البطاطا ولا تخلط لك البطاطا المليحه بطاطا فاسده ولا تروح لهذاك ليكسبور سا تو في اون ريبوتاسيون انترناسيونال كيما يقول لكم كارثيه. دونك ما تقدرش tu vas au-delà des problèmes d'accord. تتشارك في التجاره مع خوك c'est très très difficile. اللهم باش تقعد كيما يقول لكم لا ريلاسيون يعني كيما يقول لكم entre dans une fratrie تقعد لا ريلاسيون هذيك مليحه وتقعدوا متفاهمين يا خويا كل واحد مصدر عيش تاعو انت خويا وانا خوك نحبك انت صاحبي وانا صاحبك نتعزوا مي ولكن غير تدخل الدراهم والبيزنس بين خاوه ce n'est pas bon c'est très difficile ou ça peut être très problématique et dramatique.
d'accord, là, comme تعرفوا sûrement dans votre entourage ولا سمعتوا باقا دايما القابل. دونك الحل اللي قلت لكم خاوتي هو لو فريت. الجزائريين كاع نقولوا حنا نوتر بيي ريش، on a ci, on a ça, on a de l'uranium, on a de l'or, on a du zinc, on a du phosphate, on a ceci, on a cela. كيفاش دير هاد السلعه هذه تلحقها للكليون؟ كيفاش دير تلحقها للكليون؟ كيقول لها هاد السلع هادوما اوتوماتيكمون مومون دوني لاندستري اللي هو لي زوزين سون في الجزائر. وين بنينا لي زوزين؟ وين بنينا لي زوزين؟ وين كاين لي بور؟ هادو هما لي دو بارامتر. كلش في النور. كاين اللي يقولوا لي وعلى ما نديروش لي زوزين في السود؟ قلت لكم فهمتكم فهموا. انا جو دوموند دوفرير فو زوري، ما نعاودش نولي اشاك فوا اون مارش اريير الفيديو يا 58 فيديو ديريير. قلت لكم لاندستري لي زوزين يمشيو مع الماء. Là où il y a de l'eau, il n'y a pas d'eau, mais qu'est-ce usine. L'eau, l'industrie lourde, l'industrie surtout minière, تمشي مع الماء. Donc واش دير؟ تضرب في لاناب phréatique وتبولوي الحالة. Non, donc pour éviter واش دير؟ l'industrie en Algérie, elle a été contrainte techniquement باش تطلع للشمال، تطلع للنور، c'est-à-dire عندها une débouchée في البحر ولا في des nappes phréatiques dédiées لهذا الشيء في الشمال. داكور خاوتي؟ Donc l'industrie كما قلت لكم l'industrie تاعنا سي كوم سا ça marche حبابنا. دونك l'industrie ما تتبنيهاش في الصحراء من المستحيل. تقدر دير اون اكسبلوطاسيون مينيير شارجي كيما يديروا في الاسترالي والامريكان. الاسترالي والامريكان ولا ما داروش لي زوزين في الصحاري. راك تشوف قدامك هنايا ها دوماج خرج لي الميساج تاع لا باتري. راك تشوفوا لي تران استراليان امريكان فون 1 كيلومتر 2 كيلومتر. يشارجوا المينري هذاك ويروح بور لا ترانسفورماسيون ولا لا سيمي ترانسفورماسيون ومن ليكسبور. ليكسبور البور واش تكسبورتي تاع المينري في طياره تكسبورتي في الطريق نو سي با بوسيبل. لو برودوي فيني بالك نهار اللي تكون عندك توت لا شين دو برودكسيون حتى الكارطون هذاك اللي فيه السلعه لداخل تو بو ليكسبورتي بالك باغ روت بوركوا با. مي حنا نو كليون والناس اللي عندهم لو بوتونسيال داشا دو نو مينري سون اون اوروب en Asie et aux Amériques. ما راهوش في افريقيا pour l'instant. افريقيا عابسه. افريقيا العالم الثالث. داكور. ملي شفا روحي وحنا العالم الثالث. داكور. دونك هذه النقطة هذه très très importante. Donc l'avenir de l'Algérie c'est le fret. حبابنا c'est le fret تاع الصحراء. Donc je vais vous montrer le groupe. نوريكم le groupe SNT. هذا بروجي. هادو لي بروجي. داكور. هادو les projets ها هو l'état des lieux تاع le réseau algérien. ها هو تشوفوا فيه هنايا. داكور. هذا l'état des lieux. وها هم les projets اللي كانوا مديورين pour je crois 2021-2022. هاك شو مازلنا حابسين. c'est-à-dire مازلنا في à peu près في l'état initial. Le gouvernement actuel تاع تبون وجراد راهم ناويين ان شاء الله بارابور غار جبيلات لي فيديو اللي درناهم ومنا راهم عاولين ليكسبانسيون دو سو كوتي لا ستادير بالشار غار جبيلات. دونك حنا واش يخصونا 3 لين. تخصنا وحده تروح منا من وهران من الغرب حتى لغار جبيلات، وحده تروح منا مسكيكدا جوسكا الواد حسيم سعود، وتخصنا وحده تلحق حتى اون تروازيام ليني اللي تروح منا ستادير 3 لين 1 2 3. Et en premier lieu une grande transversale هنايا صاريا. D'accord خاوتي. هذه النقطة الأولى، هذه première phase. On va dire qu'on va évoluer inchallah vers d'autres phases. Je l'espère dans le futur. بس la première phase هذه هي. هذه deuxième jusqu'à حسيم سعود. منا طلع بزاف منتوجات وطلع الفلاحة باسكو الفلاحة قلت لكم